فكرت أنا باسم للفيلم. كنا قلنا لك إنه سميه عتبة الباب. أنا فكرت شيء تاني. قولي. سهرية. صغير يعني. عتبة الباب هي أساس البيت، إن وقعت العتبة بيوقع البيت. هلا هيدا الشغل اللي هون هو عتبة، فعلا عتبة يعني. إذا سقط هيدا الشغل بطل في حدا هون، بيروح الوطن. اللي هن المسيحية؟ هن الناس اللي قاعدين بالأرض. العكاكلة إذا وقعت العتبة عندهم بيهجوا، إن كانوا مسيحية وإن كانوا إسلام. ليش هو إذا فلوا الإسلام ليش نحن فينا نعبي محلنا؟ حدا بيعبي محل حدا. نسقك فنجان قهوة، نعمل لك تبولة، منك يا غزيب، يا غزيب.